الملك ديال المغرب، الملك ديال المغرب الله ينعل بابون ديال بابون. صافي شوف فابادا والعياشة ولاد القحاف الله ينعل الزمل بكم ولاد القحاف. اسمع انا سمعتك بادر، دابا الناس كيطلعوا تيقول لك بحال قبيله المشكل اللي وقع ليا قبيله، انت شتي ياك انت تبارك الله راه كبير وبعقلك وتعرف شنو تدير وبزاف د الحوايج، يعني انت ما درتي حاجه واعتذرتي عليها مثلا الله سبحانه وتعالى حتى داك خط احمر. لا انا اعتذر، انا كنعتذر المغاربه كاملين سبيت الله على حقاش داك الشيء جا ماشي بعقلي، كنت طالع ليا الدم شي براش ولا شي ولاد القحاب طلعوا ليا الدم في الكومونتير كيقولوا لي شعبان شعبان علاش كتشرب شعبان، وانا نسب وانا ما عرفتش شنو قلت ياك. كنت سكران اصلا، كنت على برا سكرت مع صحابي طالع للدار عندي شي روينه في الراس فهمتي، ما عقلتش ولكن ما نعتذرش على السبان الملك، الملك والعياش الله ينعل طبابهم ديال الطبول ماشي كنصف. المهم الناس اللي كيقول لك راه باغا تركب على الموجه او لا بحال هكا، كنقول لكم اخوتي ديك الناس اللي يهضروا كيهضروا على بدر وغيخلطوني حتى انا مع بدر، انا بدر عزيز عليا وخويا وصديق ديالي وكيعرفني بان انا كي دايره، ولا بان اللي بغى شي موجه يركب عليه يركب عليها بوحديتو، يعني يمشي يدير شي محتوى ديالو ولا شي حاجه يطلع بها هو، لا لما يبقى يجبدوا الناس ويطلعوا عليهم ويبغوا يبينوا راسهم حدا الناس. اذا باش تكونوا رجال بصح، وانا ما كنعممش راه اللي كنهضر عليه. وبالنسبه واحد الحاجه، اسمع واحد كتب لي كومونتير قال لك الجنسيه السويديه واخا كتكون مغربي واخا كتكون سويدي غادي تجي المغرب غادي يشدوك. شوف الجنسيه السويديه بعدا يا الحمار، اول حاجه تعرف على الجنسيه السويديه هي تقدر تبدل الاسم والسميه والكنيه ديالها فكر هذه بعدا هي جنسيه اللي تقدر تبدل السميه والكنيه وديرها في جوجل، يعني اول جنسيه ولا كاين بزاف الجنسيات في لي بي سكانديناف ولا كاين بزاف الدول اللي تقدر تبدل السميه والكنيه، وهذه هي الجنسيه اللي كتحميك 98% الا وقع لك مشكل خارج الدوله فهمتي. هادوك ولاد القحاب اللي كيهضروا على الجنسيه السويديه الا جيتي المغرب، شوف دابا انت بقى ما تبقى تسوق الهضره ديال الجنسيه السويديه كتقدر تبدل السميه والكنيه. ثاني حاجه الجنسيه السويديه كتحميك 98% الا وقع لك شي حاجه خارج هذا غير الفلتر، ما كنهضرش على الجنسيه الاصليه، الجنسيه الاصليه ما عندي ما ندير بها. ودوك ولاد القحبات اللي كيقولوا سبيت الله، الله يا ربي تاخذ فيا الحق، ما سبيت ما والو، كنت سكران ضاحك وما عقلتش على راسي سبيت على كاك، وانتوما كتقلبوا عليا كيفاش شدوا فيا، ولكن باش تقولوا لي علاش سبيتي الملك، الملك شوف بدر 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 الله ينعل بو العياشة ولاد القحاب. انا نقول العياشة الملك بدر بولمو ما تقصرش على هضرة دابا، اسمح لي لا حنا صايمين لا ذاك الملك ولد القحبة بدر واش نتا ولد القحبه ما لقيتيش حتى باش تعيش، ما عندكش حتى باش تخلص